السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وبصحة وسعادة بإذن الله. النهاردة زي ما وعدتكم هنعمل مع بعض الكفتة في الفرن بطريقة سهلة وبسيطة. هتكون معانا هشة ومش مكتومة من جوه ولا حاجة، هتبقى جميلة جدا، طعم لذيذ، وصفة خطيرة ولها تكات وحركات كده بسيطة، بس هتطلعها أجمل حاجة وأجدد حاجة. وبإذن الله بنص كيلو من اللحمة هنعمل المفرومة، هنعمل بيها كفتة جميلة جدا، هتنفع مع مكرونة او رز وسلطة، او ممكن كمان عيش وسلطات وطحينة وكده، وهتبقى زي الفل. يلا بينا نشوف وصفتنا الجميلة اللي هتطلع معانا النتيجة الجميلة اللي انتوا شايفينها دي، بأجمل حاجة وأجدد حاجة. وصفة بسيطة وسهلة وإن شاء الله هتعجبكم، وأي حد ما بيعرفش يعمل كفتة هيعملها بكل بساطة وسهولة. نسمي الله ونشوف وصفتنا ومقاديرنا هيكون فيها ايه النهاردة. اول حاجه في مقاديرنا معانا بصلايه مبشوره ناعم جدا في المبشره، ومعانا هنا نص كيلو لحمه مفروم وشين. تمام، هنقول للجزار يتفرم وشين، ومعانا البصلايه المبشوره اخدنا الميه بتاعتها زي ما انتوا شايفينها كده. وكمان معانا معلقتين من البقسماط الناعم المفروم، وممكن على فكره تستبدليه بمعلقتين دقيق او معلقتين او معلقه عيش طريه يعني تخمريها. هنا كمان معانا معلقه من التوم البودر، وكمان معلقه من البابريكا، وهنا معانا كمان كمون وفلفل اسود وجنزبيل قرفة والجنزبيل، وكمان الملح والكمون. وهنا دي معلقة متوسطة كده من البيكنج صودا، دي بقى اللي بتعمل لنا التكاية الجميلة اللي بتخليها لنا كده ايه هشة وجميل. ومعانا هنا معلقتين من البقدونس المفروم ناعم، ومن الملح طبعا. ودي كل مقاديرنا وسهلة وبسيطة جدا. اول حاجة هنعملها هننزل باللحمة المفرومة بتاعتنا. تمام، اهم حاجه تكون مفرومه وشين يا جماعه، علشان طبعا ده هيخليها متماسكه وناعمه وتبقى عجينه كده جميله. تمام، وننزل كمان بالبصلايه المبشوره بتاعتنا، وكمان معلقتين البقدونس المفرومين. تمام، وكمان هننزل بالبقسماط الناعم زي ما انتوا شايفين كده، ممكن نستبدله بمعلقتين من الدقيق. وكمان معانا البهارات بتاعتنا الجميله والبيكنج صودا. تمام، وهنقلبها بقى زي ما انتوا شايفين كده. طبعا احنا محتاجين نحولها لعجينة، هنقلبها تقليبة جامدة ونعجنها عجن جامد. اهم حاجة تكون ناعمة معانا خالص، هنتعامل معاها معاملة العجين بالظبط، لازم كلها تتماسك وتتداخل في بعضها زي ما انتوا شايفينها كده، عشان تبقى متماسكة وجميلة والصباع بتاعنا كده يبقى جامد. تمام، زي ما انتوا شايفين كده. زي ما انتوا شايفين خلاص بقى العجينة معانا اهي متماسكة وجميلة. هنبدأ بقى نجيب صينية عشان نرص فيها الكفتة بتاعتنا، ونديها بس مسحة زيت صغيرة كده، معلقة صغيرة من الزيت، وندهنها طبعا دي عشان ما تلزقش معانا. ونيجي بقى نجيب مية البصل بتاعتنا اللي احنا كنا عاملينها من البصلاية اللي دخلت في الكفتة، ونحط عليها معلقة من الزيت، وكمان هنا معلقة من الملح الصغيرة كده نملحها. تمام، وكمان هنحط معلقة من الصلصة ونقلبها زي ما انتوا شايفين. وكمان ما ننساش الفلفل الاسود، نحط عليها شوية صغيرة من الفلفل الاسود ونقلبها. وبعد كده هنجيب ايد معلقة عندنا او عصيان شيش طاووق، وهنشتغل عليها زي ما انتوا شايفين كده. انا عملت بايد معلقة خشب عندي، اهم حاجة تكون مستديرة زي ما انتوا شايفينها كده. ونبدأ بقى ندهن ايدينا من الصوص اللي احنا عملناه ده من مية البصل والصلصة والملح والفلفل والزيت، ونبدأ ندهنها ونصبحها زي ما انتوا شايفينها كده. بتطلع ملساء كده من بره، والعجينة من جوه بتبقى هشة بفضل البيكنج صودا اللي بتخليها جميلة جدا، ما تستغنوش عنها. على فكرة ممكن تحطوا كمان مكان البيكنج صودا بيكنج باودر الموجود عندك اشتغل عليه. زي ما انت شايفة كده بقطعها قطع صغيرة وبستخدمها بالطريقة دي. اهم حاجة تجمديها جامد عشان ما تفكش، وعشان تبقى كمان شكلها حلو. وهتحاولي بقى تطلعي من كل الصوابع بتاعتك قد بعضها، يعني مش واحدة كبيرة واحدة صغيرة، تحاولي تظبطيها كده بعينك، يعني مش اكيد مش هتوزنيها ولا حاجة. زي ما انت شايفة كده شكلها جميل جدا. اهم حاجة تتماسك كويس، وبعد كده بتخلعيها خالص من على المعلقة بتاعتك او على العيدان. تمام، وبتشتغل زي ما انت شايفة كده، وبتطلع معاكي نتيجة محترمة وجميلة جدا.
يا ريت لو عجبتكم وصفاتي ما تنسوش بقى تعملوا لايك وشير وتدعموني كده، تشتركوا في القناة لو ما اشتركتوش، اكيد هتنوروني. زي ما انتوا شايفين كده هكمل الكفتة بتاعتي عادي، طبعا بحاجة بسيطة نص كيلو هنعمل احلى اكلة. شايفين ما شاء الله عملت معانا كمية كويسة. هندخلها الفرن بقى يكون سخن قبليها، تمام، وهنشغل من فوق ومن تحت. لو انتي مش عندك الاتنين بيشتغلوا في وقت واحد ممكن تشغليها من تحت شوية وبعد كده تديها وش من فوق البوتاجاز. طبعا انا جبت الفرشة وكمان دهنت الشكل بتاعنا او الكفتة بتاعتنا زي ما انتوا شايفينها كده من فوق، بس مش كتير، يعني نحط كده لمسات خفيفة عشان تديها اللمعة الجميلة اللي انتوا شفتوها في الكفتة في اول الفيديو. وادخلها الفرن. يلا ما تنسوش تعملوا لايك ويلا بينا. شايفين الطبق الجميل ده؟ رشيت فيه بقدونس من تحت كده وعملته طماطم وخيار شكله حلو، تمام. واخيرا كفتتنا الجميله اهي طلعت من الفرن، طبعا مولعه خالص. لو صبرت عليها شويه هتخلع معاكي على طول، لكن انا ما صبرتش فكنت بخلعها كده بالمعلقه بالراحه. وكانت جميله جدا وريحتها كانت قلب الشقه وقلب الدنيا كلها ما شاء الله عليها، يعني ريحه جميله وطالعه هشه وناعمه من بره ولونها جميل وطعمها كان اجمل. وكانت جميله جدا، ان شاء الله لازم تجربوها وتقولوا لي رايكم فيها. وصفه جميله وبسيطه ومن نص كيلو لحمه عملنا اكله جميله. وكمان طبعا ممكن تقدميها بقى مع مكرونة، مع سلطة طحينة وعيش ممكن تمشي، مع رز كمان بسمتي او رز مصري عادي، كله شغال ان شاء الله. وطبعا دي اكلة خفيفة ولذيذة وسريعة، ما خدتش مننا وقت ولا خدت مجهود، وفي نفس الوقت طلعت النتيجة جميلة. نزينها بقى بشوية بقدونس كده على وشها واخر جمال. لو عجبتكم الوصفة بقى ما تنسوش تدعموني باللايك والاشتراك في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد من قناتي. دمتم في امان الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.